والكيتولاك. والكيتولاك بيحتوي على مادة الكيتورولاك، والكيتورولاك يعتبر من أقوى المسكنات اللي بنستخدمها لعلاج الألم الشديد، ومن ضمنهم طبعا وجع الدورة لما بيكون قوي جدا ومش راضي يهدى بالمسكنات العادية. هو بينتمي لعائلة النون سترويدال أنتي انفلاماتوري دراجز زي الإيبوبروفين والنابروكسين، بس أقوى منهم بكتير في تسكين الألم. يعني بالبلدي كده مادة الكيتورولاك تعتبر مسكن تقيل قوي بنجيبه لما الوجع بتاع الدورة يكون طاحن ومش نافع معاه لا إيبوبروفين ولا نابروكسين ولا ميثيلينيك أسيد. ولكن خد بالك ما ينفعش يتاخد أكتر من 5 أيام متواصلين عشان خطره على المعدة والكلى بيزيد مع الوقت، ومش آمن للناس اللي عندهم قرحة معدة أو مشاكل كلى أو مشاكل قلبية، والأفضل يتاخد بس تحت إشراف طبي. وخد بالك إن طريقة استخدامه بتختلف على حسب أنت هتاخده إزاي. يعني لو هتاخده عن طريق الفم كأقراص بتكون الجرعة حوالي 10 مللي جرام كل 6 ساعات، وأقصى حاجة 40 مللي جرام في اليوم. أما لو هتدي حقن فالجرعة بتكون من 30 ل 60 مللي جرام مرة واحدة يوميا بالعضل. والكيتولاك هتلاقي ليه بدايل كتيرة أهمها الأدولور والفام.